انا بغيت نقول لك يعني ان النقد البناء واخا يشوفوه اللاعبين، تشوفوا الاداره، ما غيتقلقوش منه. علاش؟ لانه نقد بالاحترام وبلا غوات والسبان وداك الشيء ديال اللي ما عندناش معاه. حنا كنتقدوا بواحد الطريقة اللي هي بناءه، وهكا كتوصل الفكرة عن طريق الناس اللي يعني نفس الانتماء. انا ودادي وانت ودادي، انا كنتقدك انت كتنتقدني بطريقة محترمه والله العظيم. داكشي وصافي، هادشي اللي كاين اخويا السي محمد، داكشي اللي بغينا حتى حنا اخويا. ونتمناو من السيد الرئيس يجيب لنا شي لعابه اللي هما في المستوى. ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله نتمناو خير. اخويا مازال تابعنا الموندياليتو. الاخ كاين واحد الاخ سميتو بائر قال لك سمعنا بان الوداد تتفاوض مع عسال. عسال اخويا راه من العام الفايت هما كيتفاوضوا معاه، وحتى كان غيجيو في اخر المطاف. اي راه كاين حتى دابا اخويا ما تقدرش تعرف حتى شي اخبار رسمية ما كايناش. ما كايناش، لا ما كايناش رسمية، ما كايناش. وداك اللاعب اللي مثلا اللي غادي يجيب المدرب او الرئيس راه غادي يجيبوه.